اليوم ميمتي باش تودكم بالوصفة الكاملة الخبز الفطاير. اكتبولنا في commentaire نتوما منين تعملوه الخبز هذايا ولا لا وشنو تسميوه. اليوم خذينا رطل الفرينة، كيلو سميد رطب، زدناهم بسباس، حطينا ماء دافي في كاس، زدناه شكارة خميرة ومغرفة سكر، نزيدو ماء دافي الخليط متاعنا ونزيدو الملح حسب النكهة، خلطوهم. بعد نزيدو الخميرة متاعنا اللي خلطناها بكري، او نقعدو نعاودو في العملية، نزيدو شوية ماء ونخلطو، نزيدو شوية ماء ونخلطو، بعد نبداو نعجنو. كي يولي قوامها كيف هكا نطلعوها على الرخامة ونقعدو نعجنوها ونزيدو زيت زيتونة باش العجينة تمشي معاك بالباهي. او تقصوا الكبر اللي تحبوا عليه الخبزة وبعد تعجنوها بالكعبة بالكعبة وتكعبروها كيما تعمل ميمتي. توا ندهنو خبزتنا بالزيت ونخليوها ترتاح فوق الشمعة، ونزيدو نغطيوها بالشمعة ونغطيوها بغطاء. بعد ساعة كي تخمر نطلعوها ونحطوها على الغناية متاعنا، متنساوش تنقبوها باش متنفخش الخبزة. كي تطيب بالباهي من الشيرتين نطلعوها وندهنوها بالزيت. أهم حاجة نغطسوها في الزيت وناكلوها بالزيتون.